هيا لاله فريدة، قالوا لي بلي بنتك مازالها تدور عند الشوافه. ايه مازالها تضرب وليدي، صار ولا من عندها ما يخرج. ايه مليح، بصح اذا ما درتلوش حرس وما كرهتوش فيها مانيش مرا.